بسم الله الرحمن الرحيم استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم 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 جددوا إيمانكم ونوروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقول لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم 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 سبحان الحي القيوم
سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم سبحان الحي القيوم اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي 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 اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي
اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنب وستار العيوب وأتوب إليه توبة عبد ظالم لنفسه لا يملك ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنب وستار العيوب وأتوب إليه توبة عبد ظالم لنفسه لا يملك ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنب وستار العيوب وأتوب إليه توبة عبد ظالم لنفسه لا يملك ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد اللهم أنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة أستغفر الله
أستغفر الله وأتوب إلى الله من جميع ما يكره الله قولا وفعلا وخاطرا وناظرا أو ظهيرا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم إني أستغفرك لما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. أستغفر الله ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله للذنوب كلها سرها وجهرها وصغيرها وكبيرها وقديمها وجديدها وأولها وآخرها وظاهرها وباطنها وأتوب إليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.